Oui, سلام. bonsoir. بونسوار صافا. كلشي مزيان. الحمد لله. وانتي بخير؟ Comment لاباس ça se الحمد passe؟ لله. صافا تري بيان. كي داير مرحبا رمضان؟ بك. الحمد لله الحمد لله، مرحبا بك في منصة الشفاء. وني تري كونطون دو اننا تكوني معنا اليوم، وباش نهضروا على هذا الموضوع اللي انا تيجيني بيرسونيلمون مهم بزاف، وفرحت ملي شفتو في المواضيع اللي طرحوا في الشفاء مؤخرا، وهي الصحة النفسية للأطفال. Tout à fait. باش الصحة ندخل النفسية بعدا في المنظور للأطفال مهمة المغربي، بزاف. انه الاطفال عندهم واحد الصحه نفسيه راه صعيبه باش تفهميهم بان راه حتى الاطفال تيقدروا يتعقدوا ويكون عندهم عقد وامراض نفسانيه. ماشي سهله. هما ديجا ما بالعكس، كيتقبلوش الساكل الصغار. بالعكس الصحة النفسية للأطفال هي اللي كتجعل الإنسان في المستقبل البالغ، إذا كانت اه. عنده صحة نفسية جيدة في الصغر كيكون بالغ متوازن. دوك امم. الرعاية ديال الصحة النفسية تتضمن الأشهر الأولى ديال، يمكن حتى في الحمل ديال ملي تيكون في البطن ديال ماماه تتبدا اه. الصحة النفسية ديال الطفل. هو غادي هو تيرعاها وتترعاه العائلة معاه، البيئة ديالو تتنقص من لي ستريسور باش البالغ اللي غادي يولي من بعد يكون بالغ متوازن ومرتاح ومطمئن. عرفتي يا دكتور، ملي عرفت راسي غندير له لايف، عيطت لواحد جوج صحاباتي حاملين، قلت له حما حاملات، قلت لهم اه، الو ضروري شوفوا غنسولها على قبل. باش تعرفوا، كنت كتبغي بزاف ديال الناس كيبغيو يعرفوا كيفاش الحمل، شي حوايج اللي نقدروا المراه الحامل ديرها لولدها باش يعني شنو كيخرج او موان دري، يعني ماشي ستريسي، حيت كاين شي عوامل اللي في الحمل ستريسيو لونفون. عافاك بغيتك تهضر لنا على هذه النقطه باش نبداو. الوغ في الحمل مهم تكون واحد العلاقه طيبه، بعدا واحد القبول ديال الحمل، هذا هو مهم بزاف. لان الام كثر كتقبل داك المولود اللي عندها ولا الجنين اللي عندها في كرشها، كثر الحمل ديالها تيدوز في واحد الظروف جيده، وكثر كتكون في واحد الحاله نفسيه مرتاحه، كثر الطفل ديالها تيحس بهذه الراحه النفسيه. لان لو ليان، الرابط ما بين الطفل والام ديالو تيتاصل تري تو في النمو ديال الجنين. وغير تيوليو دوك الروابط بيناتهم بحال البلاصنتا تيدوز الماكله، داك الروابط ديال التواصل بالنسبه لانكيتود لونكسيتي وداكشي كله حتى هو كيكون واحد كيدوز للطفل. دونك اكثر الام تتكون مرتاحه، كتتهلا في راسها، كدير عمليه الاسترخاء، تتهضر مع الجنين، كتواصل معاه، كتفسر ليه بكلمات بسيطه، كتقول انا راه فرحانه اللي غادي تجي كنتسناك. وتكون مطمئنه وتكون صريحه، لان اكثر غتكون صريحه كتعبر على المشاعر ديالها بصدق، اكثر هذاك الجنين تيكون مطمئن في البطن ديال الام ديالو وتيكون مرتاح. اكثر الام تتكون ستريسي خدامه بزاف، بحال دير ان ديني دو غروسيس ما مسالياش لذاك الحامل، حتى الليل عاد كتفكر فيه تتقول انا راه حامله، وشنو غادي ندير، وغير بالوسواس، تادير الانكيات، ماشي وهي فرحانه وهي كتفكر كيفاش امم. تستقبل هذا الجنين. كثر الجنين حتى هو تيتعصب وكتحس به تيكون حركي في الباطن وما تيكونش مرتاح وقابض التوازن ديالو. داكوغ. وهادشي الوغ كيبدا دكتور، يكمل. وي. كان وصلتني واحد لا كيستيون في مون كونت. قالوا لي عافاك الوغ بلاتي نقول لك شنو. آه، واش لا ميوزيك كلاسيك اي بينيفيك بوغ لونفون؟ واش هاد لا تيوري كاينه ولا ما كايناش، بانه المراه ملي تكون حامله وتسمع لا ميوزيك كلاسيك كيخرج زعما تكونوا عندنا دي زونفون كالم، ولا ما كاينش هاد لا تيوري؟ La musique classique agit sur les interactions neuronales. بالنسبه للتواصل ما بين الخلايا ديال الدماغ تتحسن ملي تسمع طفل واحد هذه الموسيقى الصامته، ميوزيك كلاسيك، قران، اي سون دو وريتمي وبشويه طومبيري، ماشي ديك الاصوات الصاخبه. كثر كيديفلوبي واحد الغيزو ديال الخلايا العصبيه، والتواصل بيناتها جيده. دونك التركيز ديالو تيكون حسن، الذاكره ديالو تتكون حسن،
تيبدا يهضر بكري. وهذا الشيء يقدر يتواصل حتى من بعد. بالنسبه للاطفال اللي تيمارسوا لا ميوزيك حتى هما تيكون عندهم واحد لو بينيفيس بالنسبه للحياه الفكريه ديالهم. الموسيقى تتنعكس على الكوتي كوغنيتيف، على الحياه الفكريه، وتيكونوا اكثر منضبطين، اكثر مركزين، احسن تيعقلوا اكثر، وتيكونوا بلو كالم اي بلو كونسونطري لي زونفون. داكور. دونك لا مير شنو تقدر دير؟ ديجا قلنا تسمع لا ميوزيك وحده وهي حامله، تحاول انها تكونيكتا مع لونفون. تسمي لونفون قبل ما يتزاد، سي اون بون ايدي ولا اون موفيز ايدي؟ بوركوا با الا كانوا الوالدين الاباء متفقين على السميه بيان سور تسميه، وبالعكس ما كانوش غيبدلوا ليه السميه سي بيان، سي اون كوهيرونس، ويعرف راسو شنو سميتو، و بوتيت ا بتي غادي يتعرف على الاسم ديالو. او كونترير سو ني كو بينيفيك، وبشويه بشويه غادي تطور العلاقه والارتباط بالاتاشمون بيناتهم، بين الطفل والام ديالو. ويمكن لها دير حوايجات اخرين تهلا في راسها، سورتو يكون عندها غذاء متوازن، ماشي ديك الاغذيه ديال مانجي بور دو، تاكل غير اللي قد دات عليه. دير رياضه متوازنه، تكون مرتاحه تكون مرتاحه مع لي زيموسيون ديالها. ملي تحس بون ايموسيون ولا شي مشاعر تعرف تعبر عليهم وتكون مرتاحه معاهم، باش حتى الطفل ما يشوفش واحد التناقض ما بين ام ستريسي و بوكو ترو ستريسي وشنو الفيكول. Alors, deuxième question, quand est-ce qu'on peut parler de troubles de sommeil chez l'enfant? Les troubles de sommeil chez l'enfant. يمكن نقدروا نهضروا بان مثلا ان نوغيسون عنده 19 موا يمكن نقدروا نقولوا بانه زعما عنده ان تروبل دو سومي. تنهضروا على لو تروبل دو سومي ملي تيولي الطفل ما تينعسش بواحد الطريقه جيده، الجوده ما تكونش سليمه، تيفيق مقلق وعيان، وملي تيجي ينعس مثلا تيكون متوتر وما كيديش نعس بكري، ولا تيكون نعس متقطع في الليل، ما كيكونش واحد النوم مسترسل. كيبدا في واحد الساعه في البدايه ديال الليل وكيتقطع قلنا في الليل، وفي الصباح تيفيق الولد وهو ما مرتاحش، الطفل كيكون ما مرتاحش مقلق متوتر. هادو هما لي تروب دو سومي، وخاصهم يتعاودوا يبقاو كيتعاودوا واحد بلوس دا موا باش كنهضروا على لي تروب دو سومي. اما دو طون طون كلشي الاطفال تيدير واحد هكا ديال هاد الصعوبات هادو، ولا تيديروا دي كوشمار، ولا ما تينعسوش مزيان وتيقطعوا النعاس ديالهم. ولكن نبقى هادشي مسترسل ومستمر، هنا خاصنا نديروا واحد الوقفه على هاد الصعوبات هادو. و à partir de quel âge نقدروا نقولوا بانه ان enfant il a le trouble de sommeil؟ عاد تنهضروا على لي trouble de لي 40 بروميير جور راه تيكون 40 يوم الاولى ديما تيكون النوم مضطرب، وحتى السنه الاولى تيبقى النوم مضطرب. زعما الا ما كانوش فريمون صعوبات ما كيدوش الليل كله، الطفل هو لو نوريسون هو فايق، كنحتملوا بانه يقدر يدير اضطرابات النوم في الاول ديال الحياه ديالو، باسكو باقي ما كيكونش لوغلوج بيولوجيك، الساعه البيولوجيه ديالو ما تكونش مقاده. وكيبتدا من السنه الثانيه تما الى بقاو هاد الصعوبات والاضطرابات والطفل مقلق بزاف، والوظيفه ديالو سيتادير كيأثر على الجوده ديال الحياه ديالو في النهار مع والديه، مع في الحياه الطبيعيه ديالو، تما يفو انسيستي سور علاش كيدير هاد اضطرابات النوم. وغالبا اضطرابات النوم واخا قبل من عام كتكون عندها سبب عضوي، يا اما بحال ما تيكون داك لو ريفلو غاستريك، كيكون الطفل كيكون داير الحرقه في الليل وكتفيقوا داك الحرقه وكدير ليه صعوبات، ولا دونك خاص الواحد يقلب على الظروف ديال النوم في الليل كيفاش دايرين. واش الغرفه تتكون في واحد لا تمبيراتور، واحد درجه الحراره معتدله، واش كيكون لابس بزاف، واش كيكون شبعان ولا ما كيكونش شبعان، واش كيجي الجوع في وسط الليل، واش والديه كيكونوا متوترين بزاف قبل ما ينعسوا، واش كيتعرض واخا هذا غير مقبول بتاتا لا لوميير بلو للشاشات والضوء الازرق ديال الشاشات، وهذا ماشي مزيان كاع. واش كيكون واحد التهيج كبير بالنسبه ليه قبل ما ينعس، واش كيكون النهار كله هو مرتاح كينعسو النهار كله، والليل كيقولوا له فايق، سيتادير كيكون تري كالم بونون لا جورني وكينعس كيدير بليزيور سياس، وفي الليل اون لوي غودوموند باش يعاود ينعس. تما هادو امورات كنوقفوا عليها باش كنشوفوا كل سلوك واش مضبوط ولا لا، قبل ما كنهضروا على دوك اضطرابات النوم اللي العوامل ديالها بسيكولوجيه.
داكور. اون بارلون دو ما حنا تنهضروا على قبل عافاك بغيتك تهضر لنا على شنو هما العوارض ديال هاد لي تليفون ولي بيسي اللي تنعطيهم لوليداتنا الصغار، لانه الناس ما عارفينش شنو هما العوارض اللي كيكونوا عندهم على الديفلوبمون بسيكولوجيك ديالهم. وبارفو تيقول لك بانه يقدر يكون سبب انك الولد اللي عطيتيه التليفون هو صغير في في كومون نابيل سا ماشي الاعتزال، التوحد. الوغ لو ليان مزيان اللي طرحتي هذا السؤال، لان ومزيان نوضحوه للساده اللي كيتصنتوا لينا لهذا اللايف. العلاقه ما بين التوحد وما بين الشاشات ما عمرو تربط. بصح هنا ما كاينش ارتباط، صديق اللي تلقى بواحد اون ايتود سيانتيفيك اللي قالت بان حيت الطفل كيتعرض للشاشه باش كيدير التوحد عنده واحد العوامل، واحد القابليه جينيه اللي كيتخلق بها، كيتزادوا عليه عوامل بيئيه اللي كتجي من بعد، ولكن كتكون في الاوقات ما قبل الولاده، اثناء الولاده وما بعد الولاده مباشره. هادو هما العوامل اللي كيخلقوا التوحد. ولكن هذا ماشي معناه انا تنقول بان الاطفال قبل من سنتين يتفرجوا في الشاشات، هذا غير مقبول بتاتا، لان عندهم انعكاسات سلبيه كثيره وما تيعاونوش كاع التطور ديال الطفل السليم، لا الجسدي ولا النفسي. وبالنسبه للانعكاسات السلبيه اللي عند الشاشات، قلنا قبل من عامين توت لي ريكومونداسيون انترناسيونال تنستمعوا الطفل يتفرج قبل من عامين في التلفازه او في الشاشات على العموم. ابتداء من عامين لان ما كنعرفوش حتى لين كيقدروا يصيبوا الخلايا العصبيه ديال الدماغ، وكيفاش كيأثروا على الطفل من بعد. ولكن ابارتيغ دو عامين تنعرفوا بان ملي تيدوز الوقت الطفل بزاف قدام الشاشات فانه تيبقى جالس ما تيتحركش، دونك هنا تيتعرض للسمنه، تيتعرض لصعوبات في النظر، وانت غتكوني عارفه هاد القضيه اللي مزيان. مرات الحول، لانه تيلمون لونفون كي اكومودي لي زيو ملي تيشوف التليفون حداه، بعض المرات عندنا حالات ديال الحول. اكزاكتومون. ما تيخليه ينعزل اجتماعيا، ما تيبقاش يقلب على الكونتاكت سوسيال، وهنا في كيكون داك اللبس مع التوحد، لانه تيفضل يبقى قدام الشاشه لان تثير الانتباه ديالو، تيبقى التركيز ديالو كلها فيها، دونك ما كيقدرش يدير حاجه اخرى. وهنا الصعوبه ديال الشاشه اللي كتجعلو ينعزل هما ماشي توحد ولكن انعزال اجتماعي، لان الطفل ما كيبقاش يهتم بحوايجات اخرين، تولي الانفستيسمون كله في الشاشه. وزياده على الواحد ملي تيبقى في الشاشات بزاف ما تيديرش التبادل وما تيتعلمش فكريا، ما تيبقاش كيديفلوبي الذاكره ديالو، حيت باش نستيموليو الذاكره ديال الطفل خاصو يدير تجارب في الحياه الواقعيه. دونك يقيس الحاجه، يشوفها، يسول عليها، يدير تجربه مع الامور الملموسه والماديه، بحال هكا الطفل تيتعلم وتيتطور جيدا. اما الشاشه ما غادي تزيدو حتى شي حاجه، وما غاديش تعاونوا باش يتكتسب حتى شي كفاءه اللي نقدروا ما نستغلاوش عليها. داكور. Alors, بزاف كيسولوك comment protéger les enfants de l'angoisse qui est liée au Covid. يعني هاد الأيامات مع الكورونا فيروس بزاف ديال les enfants ولاو تيخافوا، كيفاش نحميوهم من هاد نوبات الهلع؟ وشفت بزاف ديال لي كومونتير تيقول لك راه دي كريز دانغواس كيجيو لي زونفون. الوغ باش نحميو الاطفال من نوبات الهلع، خاص الاباء هما الاول والامهات سادير لي بارون يحميو راسهم هما الاولين من نوبات الهلع ومن التوتر اللي كاين، لان قلنا هضرنا على الارتباط ما بين الاباء والابناء بلا ما نديروا عقده الذنب للتواحد، اون كولبابيليز بيرسون، او كونتر حنا تنقولوا بانه نديروا تجربه بنفوسنا. الا دخلنا لواحد واحد الغرفه فيها شي حد مقلق، اوتوماتيكمون حتى حنا تنتقلقوا، دخلنا لقينا شي واحد تيضحك حتى حنا تنضحكوا. دونك هاد لي زيموسيون elles sont contagieuses، ولي زانفون تيحسوا بالاحاسيس ديال والديهم دغيا. دونك كيفاش غنطلبوا الابناء باش ما يتوتروش اذا كانوا الاباء هما براسهم متوترين، سورتو في هذا الوقت ديال الحجر الصحي اللي بزاف ديال الظروف تبدلات وماشي من صالح الوالدين. مثلا تيخدموا في الدار وتيخدموا خاصهم يجيريو الدار والمسائل ديال المنزليه، وينتبهوا الاطفال ديالهم، تيحسوا بالذنب لانهم ما تلقاوهمش الوقت وكيبغيو يخدموا وما تاخذوش ما هما كيخدموا
بواحد الطريقه اللي بغاوها، ما هما تيتكلفوا بالاطفال ديالهم بالطريقه اللي بغاوها. دونك يبقاو ما بين هذا المطرقه والسندان. دونك هادشي كله راه كيتاثر على الاباء والامهات وتيخليهم يتوتروا. وهذا التوتر راه تيتعاش في المنزل. وكثرتي بان الاطفال ما تيخرجوا، ما تيمشيو مدرسه، ما تيشوفوا الاصدقاء ديالهم، ما تيشوفوا الاسره ديالهم. وال لي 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 فيغور داتاشمون اللي هما الاجداد، واللي هما لي زانستيتوتور في المدرسه، واللي هما المربين بالنسبه للاطفال الصغار. دوك هادشي كله راه قلنا جانب ديال التوتر اللي كاين في البيت، ولكن حتى لا سيتوياسيون اون المين اللي جديده على الطفل، واللي ما فيهاش بزاف ديال لي بينيفيس ولي زافونتاج بالنسبه ليه. دونك هاد العوامل كلها راه تقدر تسبب توتر للطفل. لذلك خاص من الواجب ديال الاباء ملي هما يطمئنوا ويقدروا يهضروا مع الطفل بواحد الطريقه خافضه ومنخفضه، c'est-à-dire relaxé, qui soit relâché, qui soit pas stressé. عاد ils parlent à leurs enfants de ce qui se passe et leur expliquer. ضروري يفسروا لهم ويوضحوا لهم الامر. كل فئه من السن ديالهم يفسروا لهم بالطريقه اللي غيفهموا اكثر. بالنسبه للاطفال اللي غيوصلوا حتى ل3 سنين، غادي تفسروا مع الحاله النفسيه ديالنا. ماما مقلقه ولا متوتره، ولكن ماما دابا غادي ترتاح، وغادي يحاولوا الاباء يخليو واحد تواصل ايجابي مع الاطفال ديالهم، يهزوهم، يديروا لهم لي كاريس، يفسروا لهم اللي غيكونوا غيخدموا، يقولوا لهم اشنو غيديروا. انا ماما دابا مشغول، غادي نسالي، غادي نعاود نهتم بك. يكون واحد لاتونسيون، واحد الاهتمام، حيت اكثر الطفله تحيد له لاتونسيون اكثر غادي تخلع، ما غيعرفش علاش. دونك تقولوا مثلا غدير هاد غادي غير غادي تلعب شويه، انا عاوتاني غادي نعاود نلعب معاك. ولا الا كان شي حاجه شي صعوبه شنو عندك، تكون واحد الرعايه. عاوتاني من 3 سنين باش نفسروا لهم هاد لا سيتوياسيون، راه كاين بزاف ديال لي دوكيومون سور انترنيت اللي تيفسروا بواحد الطريقه مصوره اشنا هو الكوفيد 19، شنو كينتج عليه، كيفاش نديروا لي جيست باريير ولا الحواجز الوقائيه، ونفسروا بواحد الطريقه بسيطه. والاطفال اللي كبر من سنين 12 عام، هذوك نجاوبوا على الاسئله ديالهم هما الاولين، ما نخليوهمش في واحد لو دوت، ونحاولوا انكادري ونأثروا اشنو تيشوفوا واشنو تيسمعوا على هذا الكوفيد 19. ما نخليوهمش بوحدهم قدام هذه المعلومات هادو، باش ما حيت وسورتو ملي تيشوفوا مثلا نقدروا نفسروا لهم الوضعيه الوبائيه في المغرب وبان هذا المرض منتشر. ولكن اذا شافوا التصاور مثلا ديال لي زيتازوني وديال شي بلاد اخرى اللي فيها بزاف د الموتى، كيفاش بغيتيهم يكونوا في واحد الحاله نفسيه مطمئنه؟ Donc, les 12 ans الفوق les adolescents ils ont des préoccupations plus importantes. انهم تيخافوا من المرض، تيخافوا من الموت، من الطبيعه ديال التطور ديالهم. الخوف ديالهم كيكون موجه لهذا الخوف من المرض والموت. وهذه الفئه العمريه هي فئه هشه. لي زادوليسون خاصهم واحد الاهتمام بارتيكولي، خاصنا نعطيوهم الوقت وخاصنا نتصنتوا لهم. واخا بعض المرات تيعطيونا واحد لا ديستانس، تيقول لك ماشي دابا، ولكن ملي يكونوا مستعدين نديروا معاهم التواصل ونهضروا معاهم بواحد الطريقه مفهومه، ونفسروا لهم بان الوباء راه كاين، ونكونوا معاهم صريحين. الا كذبنا عليهم ما غاديش نكونوا ايجابيين معاهم، ما غيتيقوش فينا. دونك نحاولوا نفسروا لهم، وسورتو نتصنتوا على شنو هما عندهم كافكار وكتصورات دو ليماجيناسيون بارابور على لا سيتوياسيون، ونقادوها لهم. داكشي علاش قلت لك ضروري الوالدين يكونوا مستعدين باش يديروا واحد الوقت، ان طون كونساكري، ان طون باش يهضروا عليه. الا كانوا تا هما متوترين ومقلقين وما مسالينش وخداو هاد الهضره غير ما بين جوج ديال الانشطه ومزروبين، يقدروا يزيدوا من التوتر ديال هاد الاطفال هادو. دونك كل هذا تخصيص الوقت للتحدث ولتوضيح اشنا هو الوضعيه مهم جدا بالنسبه للاطفال. داكور. وصلني ميساج على لي زونفون هيبر اكتيف، الناس اللي عندهم الوليدات صغار هيبر اكتيف بزاف، وقال لك عندي ان انفون هيبر اكتيف وما بقيتش عارفه شنو ندير، العصا ما بقاتش تقضي فيه. هاد الوليدات كنشوفوهم بزاف في المجتمع ديالنا، يعني بزاف في العائلات، في الوليدات مشطونين بزاف، وكاين اللي تياكل العصا وبحال اللي تيقول لك الحمو تيموت على العصا صافي ما تيبقاش يحس. شنو خصنا نديرو فاس هاد لي زانفون اللي عندهم هاد ليبر اكتيفيتي؟
L'hyperactivité, c'est un adjectif. يقدر تكون le trouble de déficit attentionnel avec hyperactivité وهذا اضطراب بالنسبة للأطفال اللي عندهم 60 فما فوق. اضطراب ديال فرط الحركة ونقص في تركيز. التركيز. وهاد الأطفال هادو خاصهم عناية خاصة. بعدا إلا كان ديجا لو دياغنوستيك بوزي تنطلب من الوالدين يتصلوا بالطبيب المراعي اللي تيراعي الأطفال ديالهم باش يشوفوا اشنو يقدروا يديروا معاهم باش ينظموا لهم الوقت ديالهم وشنو هما الأنشطة اللي يقدروا يديروا معاهم، لأنهم خاصهم رعاية خاصة والله يحسن عونهم هما، لأن الأطفال اللي عندهم هذا الاضطراب راه تيكون عندهم واحد الطاقة زائدة وراه يجلسوا في الدار ويبقاو النهار كله هما في الظروف ديال الحجر الصحي، راه ما ساهلش بالنسبة لهم. خاصنا نقادوا لهم الوقت ونديروا الروتينات ونثبتوهم وكل وقت نديروا ليه الحاجه. سيتادير هاد الاطفال اللي عندهم هاد الاضطراب خاصهم واحد العنايه اكثر من الوليدات اللي ما عندهمش ليبيراكتيفيتي بالنسبه لهم. اللي الاطفال اللي باقيين صغار ولا اللي كيديروا ليبيراكتيفيتي ولا حتى الاطفال اللي ما عندهمش الحركه مفرطه، ولكن في هاد الظروف الحجر الصحي غادي نشوفوهم بانهم غيوليو عندهم حركه مفرطه. علاش؟ لانهم ما عندهمش دوك لي بوزوان ديالهم باش يتحركوا ناقصين، وقليل الاطفال اللي تيتحركوا في هذا الحجر الصحي اللي الوالدين ديالهم يزانسيست سور لاكتيفيتي فيزيك وكيديروا معاهم الحركات الرياضيه، وهو ان بوزوان واحد الاحتياج بحال اللي تياكلوا بحال اللي تيشربوا محتاجين يتحركوا. دونك الا ما تحركوش في واحد الاطار مضبوط راه غيتحركوا بواحد الطريقه عشوائيه. لذلك راه تنوجدوا النهار ديال الطفل، تنوجدوه تنهيئوه من الصباح تنديروا الروتين، كنثبتوا لي روتين. اهم روتينات هما ولا العوائد ولا العادات هما النوم في واحد الوقت معقول من الليل، هما الساعات الاولى من الليل، والاستيقاظ في الساعات مبكره من الصباح، سيتير ما نفوتوش العشرة الصباح باش الطفل كيستنشق الهواء الصباح وكيقاد الساعه البيولوجيه ديالو، وكيعاونوا باش ما يكونش في واحد الحركه غير مضبوطه. سيتادير لو فات دارونجي لو ريتم بيولوجيك تيعاون باش حتى الحركه ما تكونش مفرطه. وكنقادوا ليه النهار ديالو، كنديروا مثلا وقت ديال الدراسه ديالو اللي هي دابا عند تقريبا كل العائلات، وفي ديك الفتره ديال الدراسه نديروا له واحد الفترات ديال الراحه، لان على حسب السن ديال الطفل ما ممكنناش نطلبوا منه يركز مثلا لمده ساعه. دونك في ديك الساعه واخا يكون كيقرا ناخذوا معاه واحد كل 15 دقيقه 10 15 دقيقه ناخذوا معاه واحد 5 دقائق يدير واحد الدوره ولا يتحرك شويه ويعاود يرجع للكور ديالو باش ما يملش ما يعياش، وهذا الشيء ما ينعكسش عليه من بعد بالحركه المفرطه لانه غيكون فريستري. من بعد الدراسه نديروا له واحد الوقت ديال الاسترخاء و غوبو يرتاح، وما نفرطوليش في لا روتين ديال الاكل في الوقت المناسب. دابا حنا عارفين في رمضان كاين جوج ديال الوجبات، بعض المرات نحيدوا داك لو غوبا ديال 12 للاطفال. حنا راه صايمين ولكن الاطفال راه ما صايمينش، وخاصنا نعطيوهم غذاء متوازن في وقت الغداء. الا ما تغداوش غيديروا الحركه المفرطه حيت غيجيهم الجوع، بعد حيت ما غاديش يحسوا داك الاحساس الجوع ما يعرفوش كيفاش يعبروا عليه وغيديروا الحركه المفرطه. دونك مهم نعطيوهم يتغداو في الوقت، ومن بعد في العشيه يا اما نرجعوا للدراسه يا اما نديروا معاهم واحد الانشطه يدويه، يا اما يديروا 30 دقيقه ديالهم مثلا ديال الحركات الرياضيه ونعاودوا نزيدهم 30 دقيقه اخرى يا اما حركات رياضيه، يا اما نقول لهم يعاونونا في ترتيب البيت هو غادي يتحركوا ديك الساعه، يا اما كيس كي بو فير دوطر يديروا مثلا العاب لابيرانت غير دي بوز. لا دي بوز ما يتحركوش، حنا بغيناهم يتحركوا باش ديك الطاقه ديالهم يفو كيل بوج. فهمتيني لي بوز مزيانه، ولكن بالنسبه غادي تشغلهم في واحد الوقت غادي يشوفوا بان الاطفال اللي غادي يديروا فرط الحركه غادي تزاد الحركه ديالهم قبل من بعد من 4 العشيه. من بعد من 4 العشيه كتزيد شويه الحركه. اذا خاص مثلا الاباء يحاولوا ينظموا نفسهم باش من بعد 4 يكونوا حتى هما مهيئين باش يديروا معاهم اكثر ديال الانشطه باش يواكبوه لي زاكومباني في الانشطه. مثلا غادي يديروا نهار يديروا واحد وصفه ولا وجبه غذائيه يعاونوا فيها. اذا كانوا اطفال صغار الاباء يجلسوا معاهم ويلعبوا معاهم بحال هكا دي بوز ولا لعبه ولا بانتور ولا جو دو سوسيتي
المهم نعطيوهم الاهتمام باش من بعد عاوتاني ملي غادي الاباء يعاودوا يديروا امورات اخرين، الاطفال يكونوا تشبعوا بداك الانتباه ويرتاحوا شي شويه. عاوتاني في الليل ناكدوا على لا روتين د النعاس. وهنا غادي ندير واحد الوقفه بالنسبه للظروف د رمضان. ماشي حيت الاباء عندهم واحد الريتم ديال رمضان شويه ديكالي بارابور دابيتود في النعاس وهذا، كنت الاطفال خاصهم يبقاو سهرانين ويبقاو فايقين حتى ساعات متاخره من النوم من الليل ضروري. من بعد في الساعه مثلا اكثر اطفال تيكونوا صغار اكثر الوقت النعاس ديالهم تيكون بكري. دونك ما بين 8 و 10 د الليل الاطفال اللي عندهم حتى 15 عام خصهم يمشيو ينعسوا باش ينظموا العادات اليوميه ديالهم، ويبقى داك لو سيكل في سومي مقاد، والحركه حتى هي تريغولا مع لو سيكل ديالهم. كثر غادي نديروا العشوائيه كثر الحركه غتولي مفرطه، كثر ما غاديش نبقاو نضبطوهم. الا قدرنا نديروا روتينات ونثبتوا معاهم الوقت في كل انشطه. مثلا نوريك واحد دي بيتي زيكزامبل. مثلا هادو اطفال 6 سنين لما فوق الصباح تيفطروا تيديروا لي دوفوار ديالهم، من بعد تيديروا واحد شويه ديال الانشطه الرياضيه. تتشوف هنايا نقدروا نديروا معاهم هاد الجدول. من بعد كيديروا الالعاب، من بعد كيتغداو كيديروا لو غوبا، من بعد كيقراو. القراءه مهمه بزاف، لا ليكتور ما نساوش نخصصوا لهم وقت القراءه لان كتنمي الحياه الفكريه ديالهم بواحد الطريقه جيده جدا. عاوتاني لو غوبا هو الغوبا ديال الفطور. ومن بعد كيميت جو مي بريبار بور لا نوي، تيبداو في الروتين ديال النوم، يلبسوا البيجامه ديالهم، يقراو الكتيب ديالهم، يديروا النظافه ديالهم ويمشيو للفراش. هذا مثلا ديال الاطفال الكبار. اطفال صغار يمكن نديرهم معاهم بحال هاد الروتينات مثلا الصباح، ونديروا لهم الساعه باش يعرفوا اشنو غيديروا، دي بتي تايمر. ها الصباح تيفيقوا تيغسلوا سناتهم تيقراو شويه الا عندهم ولا انشطه ديال التعلم، من بعد كيلعبوا، من بعد كيتغداو، من بعد عاوتاني عندهم انشطه ديال التعلم، ومن بعد اللعب ولا كيختاروا هما النشاط اللي بغاو. هادو مثلا امثله ديال استعمالات الزمان مصوره او مكتوبه على حسب السن ديال الاطفال باش كيقدروا يعرفوا اشنو غيديروا. كثر غنديروا لهم لي روتين بلوس اي سو سيكوريزي، وكثر النشاط الحركي ديالهم غينقص. داكور. اي دكتور عافاك، ما جاوبتينيش على السؤال ديال العصا. عندنا في المجتمع المغربي الوليدات اللي كيتحركوا بزاف، هاد زعما لا نوسيون ديال العصا عند الدراري الصغار اللي اكسبتي. انت ان طون كو بيدوبسيكياتر شنو تتقولي؟ واش العصا دي فوا خاصها تكون او لا ما خصناش نضربوا وليداتنا كيف ما داروا؟ شنو البلاصه ديال فوالا ليدوكاسيون؟ العصا ما عندها حتى شي بلاصه، ما عندها حتى شي بلاصه في ليدوكاسيون. الا وصلنا للعصا صافي دير كو استنفذنا جميع الوسائل ديال التربيه المعقوله والمقبوله باش وصلنا للعصا. صافي دير سي ان ايشيك ديال لي استراتيجيات اللي درنا باش وصلنا للعصا. حنا خاصنا نديروا الوقايه من العصا، ماشي تدير نلقاو استراتيجيات فعاله اللي تعاون الطفل بالعكس بالتشجيع ديالو، بالتحفيز ديالو، بالتنميه ديال الكفاءات ديالو والاستقلاليه ديال الذات ديالو، ستادير لوتونومي ديالو. حنا تنعطيوه واحد الثقه وتنشجعوه كيفاش ونوريوه ونصاحبوه. مثلا بعض المرات الاباء تعطيو واحد لاطاش الاطفال ديالهم وهما ما قادينش يديروها وتضربوهم حيت ما عرفوش يديروها. ولكن واش هما ايزون فيريفي واش شافوا واش هذا الطفل يقدر يدير هذا الشيء ولا ما يدير؟ واش هما صاحبوا تعطيه واحد لا كونسين تيقول له شنو يدير، وكينسحبوا هما من العلاقه وكيخرجوا وكيرجعوا كيقولوا واش درتي ما درتيش غنعطيك العصا. التربيه راه مصاحبه، راه باش الطفل يتعلم ويعرف اشنو غيدير راه خاص الاب يبقى في وسط العلاقه ماشي يخرج من العلاقه. الا عطاه اون كونسين يتاكد بعدا بانه فهمها الطفل على حسب اللغه ديالو على حسب السن ديالو، يقولها له هو قدامه، ماشي مثلا التلفازه شاعله والطفل مشغول ويقول له شنو يدير ومن بعد يقول له لا ما عرفتيش ويعطيه شي دقه. نو، يجي قدامه ويهضر معاه بواحد الطريقه بسيطه ويفسر ليه اشنو بغى، وملي يدير الطفل داك لا كونسين يشجعوا يقولوا برافو عليك اللي درتي داك لا كونسين.
الا كانت لا كونسين طويله بزاف ومعقده بزاف يقسمها على بليزيور كونسين، بشويه بشويه كينمي الاستقلاليه ديال الذات ديال الطفل، وبشويه بشويه الطفل يقدر يدير لي كونسين بلو لونغ ويقدر يعتمد على راسو ويثق في راسو. هكا يكتسب الثقه، ماشي بالدق والعصا، وبالمواكبه والمواجهه ديال بالمصاحبه ديال الاباء الوالدين. ماشي الطفل بوحدو غادي يتعلم livré à lui-même. les parents sont livrés à lui-même et quand il fait pas on va le taper ولا quand il fait pas comme on veut. بعض المرات راه كيدير الطفل كيدير داكشي اللي مطلوب منه، ولكن كيديرو بطريقته. نشوفوا نقولوا له فوالا يمكن هذه الطريقه هذه تكون صالحه، ولكن انا ماشي هادشي اللي طلبت منك. نعطيوه لو شوا، نعطيوه الاختيار كيفاش يمكن لك ديرها، نعطيوه كيفاش يفكر فيها. ولكن بعض المرات حتى الاباء عندهم واحد التصور واحد وما تيخليوش الطفل واحد المجال باش حتى هو يعبر على اشنو يقدر يدير هو براسو. داكور. الوغ بزاف ديال الاسئله تيدوروا دابا في لي كومونتير على لي زونفون اوتيست. كاين واحد السؤال كومون ريدوير لي موفمون ستيريوتيبي دان انفون اوتيست، وواحده اخرى قالت كومون فير بور اميليوري الهضره عند ان انفون اوتيست. غادي نبدا بالهضره، وغادي نقولوا بان الصعوبات ديال التواصل عند الطفل سواء لفظي او غير لفظي عند الطفل اللي عنده الطيف التوحد هما من الاعراض ديال الطيف التوحد. كاين اطفال اكثر من 50% لفظيين ستادير il parle، ويقدر تكون هذا اللفظ وظيفي ستادير تيهضروا وتيعبروا على شنو بغاو، وفي 50% ما كيكونوش وظيفي، ما كيهضروش وما كيعبروش على شنو كيبغيو يقولوا باللفظ. دونك هو عارض من لو نوايو ديال الصعوبات، هي الصعوبات ديال التواصل عند الطفل ذوي التوحد ولا ذو توحد. الو شنو يمكن نديرو بالنسبه للاطفال اللي غيقدروا يديفلوبيو لو لونغاج واللي بداو تيهضروا تيقولوا كلمات؟ نحاولوا مثلا نستيموليو هذاك الطريقه ديال التواصل ديالهم بلو ميم، يشوفوا كيفاش كنهضروا، يشوفوا هاد الحركات ديال الفم ديالنا، نتقادوا معاهم ونفسروا لهم شنو بغاو بواحد الجمل بسيطه، ونشجعوهم ونهنئوهم اللي يديروا الحاجه اللي بغيناو من يفهموا لا كونسين، وحنا غاديين حنا تكومبلكسيفيو لا كونسين، ونشجعوهم عن طريق السيناريوهات الاجتماعيه، قراو لهم قصص اللي تيفسر اشنو كيدير كل وقت باش يفهموا الوظيفه الكلمات ويقدروا يوظفوها. بالنسبه للاطفال اللي ما عندهمش اللفظ وما كيوظفوش هاد الكلمات، نستعملوا واحد الطريقه تبادليه ديال التواصل، دي ميثود التيرناتيف اي اوغمونتي دو لا كومونيكاسيون. منه مثلا استعمال الصور، كاين طرق كثيره، كاين لو تكست لو ماكاطون، او استعمال الحركات الاجتماعيه باش نوصلوا لهم الفكره ونعلموهم كيفاش يبداو يتواصلوا حركيا بحركات ديال اليد. وهنا على حسب الاستيعاب ديال الطفل وعلى حسب القابليه ديالو باش يتعلم واحد الطريقه من دوك الطرق اللي بغينا نعلموا ليه، كنمشيو معاه خطوه خطوه. ومن الافضل نكونوا مصاحبين من عند المروضين ديال النطق ومن عند الاخصائيين النفسانيين السلوكيين اللي هذا هو الاختصاص ديالهم وتيعلموا الاطفال كيفاش يتواصلوا. المهم من هادشي كله هو نعرفوا بان الطفل نمشيو معاه في الريتم ديالو ونشجعوه على حسب القابليه باش يطور طريقه او اخرى من التواصل، يا اما بالصور يا اما بالحركات الاجتماعيه يا اما بالكلمات اذا كان داكشي ممكن، ولكن ما نفرسيوش عليه. كاين اباء اولياء الامور تيبغيو هذاك الطفل يهضر باي طريقه ما كيقبلوا حتى الطريقه ديال التواصل اخرى، وهذا تيجعل الطفل يكون في واحد الطريقه، واحد الاحساس ديال الاحباط كبير، وكيبدا يدير بزاف ديال لي تروب دو كومبورتمون لانه يقدر يتواصل ولكن ماشي بداك الطريقه اللي مطلوب منه من الخارج. فهمتي شنو هو خاصنا نحترموا القدرات ديال الطفل على التواصل، يعني ما نطلبوش منه اكثر ما هو يقدر يعطينا. يقدر الشيء الا ما فرسيناش عليه وما طلبناش منه اكثر كيفاجئنا، هو من بعد كيبقى كيخزن، كيدير واحد الا عنده اون بون ميموار تيبقى يخزن هاد الشيء هذا حتى واحد النهار كتشوفو كيبدا يخرج كلمات كيهضر، ولكن بلا خدمه بلا ستيمولاسيون ونخليوه غير ليفغي ا لوي ميم وبوحدو راه ما غادي يتعلم حتى شي حاجه. خاص ضروري واحد المصاحبه من الاباء اللي غيديروا واحد المجهود ديال التكوينات ويتعلموا، ومن عند المدربين
ستادير لي اسيستون اللي عنده، ومن عند المروضين ديال النطق وديال الاخصائيين النفسيين. ضروري واحد لاكومبانيمون دو لونف. بالنسبه مريم دكتور، تفكرينا لي بروميي سين ديال لوتيزم عند لانفون اللي خصنا نديتيكتيهم في الاشهر الاولى؟ انا غادي غنفكر بهم، ولكن ما بغيتش الناس ياخذوهم كل واحد على حده، حيت بعض المرات كيزيدوا في لونغواس ديال الناس ملي تسمعوا كيقول هذا ولدي راه عنده هذه ولا. خاصنا نعرفوا بان ما كيكونش ان سين، كيكون مجموعه ديال لي سين، وبان ضروري يتعرض على الطبيب النفسي للاطفال باش يدير التشخيص ديال هذا ديال طيف التوحد. الاعراض الاولين تيبانوا، كاينين اعراض كيبانوا قبل السنه الاولى ولكن اي سون با تيبيك. مثلا كيكونوا ما تيتحركوش الاطفال، ما تيتحركوش دغيا، ما تيحبوش دغيا، ما تيتمشاوش دغيا، الكونتاكت فيزيوال ما تيتانستالاش دغيا، تيديروا الحركات التكراريه لي ستيريوتيبي وتيبقاو فيهم بزاف. دونك كاينين هاد اول الاعراض. من بعد ما بين عام وعامين هاد الاطفال هادو ما تيجاوبوش على الاسم ديالهم ملي تيعيطوا لهم سميتهم، ما تيديروش اشاره اسبوعيه، يا اما باش يطلبوا الحاجه يا اما باش يديروا يبارطاج لانتيغي، سافو يهتموا بالاهتمام بالاخر، ولا عندهم هما اهتمام نهتموا به حنا. مثلا ملي كتشوف التراموي دايز او الطوبيس دايز ولا شي طاير في السماء، كتقول شوف الطير، كتجلب الاهتمام ديالك على الطير. هما هاد الكفاءه ديال الاشاره الاسبوعيه للتبادل كتكون ناقصه، ما تتكونش. داكوغ. التواصل البصري واحد التواصل مهم، واحد ملي ما كيكونش ولا كيكون الفيت دو ريغار مهمه، بعض المرات ما كتكون. ملي تيرضع ياك دكتور، ملي كيكون كيرضع من عند ماماه نورمالمون الوليد تيشوف الام ديالو، كيكون واحد لو كونتاكت. كل التبادلات الاجتماعيه لو كونتاكت فيزوال في التبادل الاجتماعي، ملي تبغي دير التبادل الاجتماعي ما تيتوفقش ليه. كل تاخر في الكلام وفي الكلام اللفظي والغير لفظي، الغير لفظي صافي دير والطفل باقي ما كيهضرش راه كتفهم اشنو كيقول، شنو بغى. مثلا غيدير بالاشاره اشنو بغى او بعينيه او بلاتيتود ديالو. كاين شي اطفال اللي ما كيقدروش يعبروا على اشنو بغاو، دونك ما كيتواصلوش بالحركات ديالهم، او لفظيا تاخر في ظهور الكلام قبل من السنه الثالثه. وحاجه اخرى اللي مهمه بالنسبه لطيف التوحد، اي ريغريسيون كومون فا دير في لو ديفلوبمون ديال الطفل، صافي كيكون كيتطور كيديفلوبي لو لونغاج لا كومونيكاسيون، بحال تيرجع باللور. هاد التراجع ضروري كنفكروا في صعوبه، يا اما طيف يعني بدات يتمشى واحد شويه رجع عاوتاني. اي تراجع تنقولوا اتونسيون عندك يكون لوتيزم. تراجع في التطور ديالو، كيكون غادي مزيان في الكلام، بدا تيتكلم شويه، بدا تيتمشى، بدا شويه تيتراجع سورتو في الكلام، ما تيبقاش يقول داك الكلمات اللي كان كيقولهم قبل. تما خاص عرضوا على الطبيب النفساني باش حيت اكتشاف هو كيقدر يدير الدياغنوستيك. وي تو تافي، وكاينين بزاف لي بيدياتر كي سون فورمي à l'autisme ou aux techniques de le dépistage de l'autisme. كاين des tests, des outils d'évaluation. لا MCHAT اللي كيديروهم الآباء والوالدين، وكيديروهم في المدارس المدربين لي زيدوكاتور دي زيكول، وماشي كيديروا الدياغنوستيك، غير تيعطيونا اتونسيون واش كاين صعوبه اللي تجعلنا اون سانكيت ونمشيو عند الطبيب النفساني ولا لا. كاينين دي زوتي سور انترنت، لا MCHAT تو تافي اكسبتابل باش نشوفوا نديروا لا ديتيكسيون. علاش؟ لان التشخيص المبكر ولا ديتيكسيون بريكوس مهمه بزاف بالنسبه للتكفل بالاطفال اللي عندهم طيف التوحد. كثر كنديروا واحد التكفل بكري، كثر يقدروا هاد الاطفال يديفلوبيو ويطوروا مهارات الكلام والتواصل، وكثر اضطرابات السلوك تينقصوا، ما تيكونوش اضطرابات السلوك بزاف واضطرابات، ويقدروا يكونوا كثر مندمجين مع الاطفال ديال السن ديالهم، لان تنديروا اون بلاص تكييفات باش يبقاو مع البيئه ديالهم. الوغ دكتور غنرجع غير واحد لا كيسيون الله يخليك ديال لي ستيريوتيبي ديال السيده اللي بحال الوليدات اللي ياك تيضربوا راسهم، وهادو هما لي موفمون ستيريوتيب كيعاود يدير نفس الحاجه.
هما هادو لي ستيريوتيبي هما لي موفمون اللي تتعاودوا التكرار في الحركات او في الانشطه او في الاهتمامات. ولكن لي ستيريوتيبي موتريس هما الحركات التكراريه اللي كيضربوا راسهم، سي دي زوتو موتيلاسيون، تيضربوا راسهم تيتقصحوا، تيضربوا راسهم يسوتو موتيل تيتقصحوا. دونك هادوك واحد دي ستيريوتيبي اللي خطيرين على الاطفال، وخاصنا هادوك ضروري تعرضوا على الطبيب النفسي والاخصائي السلوكي باش ينقصوا من هاد الاضطرابات ديال السلوك. خصنا نعرفوا بان الستيريوتيبي هما من الاعراض ديال الصعوبات. دونك حنا تنديفلوبيو وتنطوروا مع الاطفال تعلمات، تيتعلموا كفاءات اجتماعيه، تيتعلموا اشنو غيديروا، استقلاليه الذات. كثر هاد لي ستيريوتيبي تينقصوا حيت هما غير موظفيه، ما كيكون عندهم حتى شي دور. دوك ملي كنبداو نستعملوا الكفاءات ديال الطفل كينقص من استعمالات غير وظيفيه بالنسبه للحواس ديالو، بالنسبه للايادي ديالو، او يتعلم يدير شي حاجه اخرى في بلاصه هذوك لي موفمون اللي كانوا كيشطنوه. تو تافي. وكنقبلوا مثلا وكنحاولوا نهيكلوا معاه في واحد الاوقات من الاوقات ديال النهار يقدر يدير دوك لي ستيريوتيبي ديالو، ولكن في واحد الوقت في واحد البلاصه اون تولير واحد الوقت لي ستيريوتيبي، لانه يقدروا يكونوا عندهم بزاف ديال الوظائف، ومن بين الوظائف ديال هاد لي ستيريوتيبي هما تيخرجوا داك الترو بلان ديموسيون، داك اللي كيحس به الطفل ما كيقدرش يعبر عليه، تيقدر يخرجوا بداك لي ستيريوتيبي. يقدر يكونوا تهيج، ملي تيتهيجوا بزاف حيت هما حواسيا عندهم بعض التهيجات، الضوء بزاف تيقدر يهيجهم، او الاصوات عاليه ملي تيتهيجوا تيكثروا داك لي ستيريوتيبي. دونك حنا نشوفوا شنو هي الوظيفه ديال داك لا ستيريوتيبي بعدا، علاش كيديرها، واش باش يتهيج، واش باش يثير الانتباه ديال الاخرين، واش باش يحيد عليه داك الكثير ديال الاحاسيس اللي تيحسوا ما تيقدرش يعبر عليها حاجه وما قادرش يعبر كيف التعبير ديالو لي موفمون. داك على حسب الوظيفه دوك لي ستيريوتيبي تتعالج الامور. الا كان التهيج بزاف تنقصوا التهيج، وتنحاولوا نخدموا على التحسيس بالنسبه للتهيج، باش بحال التيست دي سونسيبيليزاسيون باش ما كيبقاش ايفيتي l'allergène. Tout à fait, ماشي éviter, se familiariser avec l'allergène petit à petit. داكور. فهمتيني بشويه بشويه باش ما كيبقاش كيهيجو بزاف. الا كان بغى يثير الانتباه تنعلموه طريقه اخرى، ولا تنعطيوه اهتمام. ملي تيدير حاجه زوينه وبغينا نشوفوها تنعطيوه اكثر الاهتمام باش ما يديرناش الاهتمام بالستيريوتيبي، ونعطيوه وقت من الاوقات اللي يقدر يديرهم اون طولير، وعاوتاني نخرجوا من دوك لي ستيريوتيبي ديالهم. وسورتو نقبلوا الطفل بلي ستيريوتيبي ديالو، راه ماشي حشومه، راه وما تيتمناش وسط بنادم، باسكو تلقى لا تيحشمني ولدي ملي تيدير بحال هكا. الوغ كو خصنا نقبلوه باش هو يتقبل هذاك الشيء اللي فيه. الا كان هو تيحس بانك رافداه اون طونك سا مامون، كيفاش غيتقبل راسو؟ تو تافي. اكثر الام تقبل الصعوبات واخا صعيبين، ولكن يقدر غير ينقص ليه من التوتر ديالو، وينقص حتى هو من لي ستيريوتيبي. دونك التقبل راه واحد الامر مهم بالنسبه للطفل، كيجعلو يكون اكثر ارتياحا واطمئنانا. داكور. الوغ دكتور، واحد السؤال عاوتاني، لا جالوزي من الخوت كيفاش نتعاملوا معاها؟ راه شفتي واحد السؤال كان تطرح، بنتي الصغيره اللي جالوز من الوليد ديالها بزاف، سورتو مع هذا الكونفينمون اللي ولات جالسه معاها 24 sur 24. دابا ملي كيكون عندنا هاد لا جالوزي وسط الاخوه والاخوات، كيفاش نتعاملوا معاها من الصغر باش ما ديرش عقد؟ حيت انا تنهضر وانا عارفه علاش تنهضر، باسكو فريمون عندنا واحد لي كاف العائله اللي تنشوف انه هاد لا جالوزي اللي كانت من الصغر ما تحلاتش، ومن بعد كتلقى واحد العداوه ما بين الخوت، وكتلقى مشاكل كبيره اللي يكون الاباء عرفوا كيفاش يتعاملوا معها في اناج اللي صغير، ما كانوش غادي يوصلوا لهذيك الحاله. سواء كتلقى الاخت الصغيره تغرب من اختها الكبيره، او الكبيره تتغير من الصغيره. كيفاش دير حتى تحاول انك يعني اولا نعلموا الاطفال يتعرفوا على المشاعر ديالهم ولي زيموسيون ديالهم،
لان بعض المرات ما تيتعرفوش الاطفال على الاحاسيس اللي تيحسوا مع بعضياتهم، ما تعرفوش داك لي زيموسيون نيجاتيف كتفاقم، وتقدر تكون ليموسيون نيجاتيف هي لا جالوزي ما هضراتش عليها مثلا، حيت هو راه واحد الاحساس طبيعي ما بين الخوت. لا جالوزي على حسب لي دوغري، يقدر يكون اطفال كيغيروا بزاف من بعضياتهم، كاينين اطفال ولكن الغيره كاينه في التطور ديال العلاقه الاخويه كتكون. خاصنا نعلموا الاطفال كيفاش يعبروا، هذا من الصغر ديالهم، كيفاش يعبروا مثلا على اشنو هي الحاله النفسيه ديالهم. مثلا هنايا كاينه هنايا جيني، ستريسي، ديغو، جوا، تريستيس، بير، جالوزي. كنوريوه الحاله النفسيه اللي هو فيها بعدا هو الاول يتعرف عليها. ملي كيتعرف عليها كنكروز، كنبحثوا اكثر، كنسولوه على حسب الامكانيه ديالو باش يعبر لنا على الامور. مثلا بالنسبه لك انت شنو المشكل مع اخوك، يعبر على شنو كيقول. مثلا غيقول له شريتي لي لعبه وما شريتيهاش ليا. واخا شريت لي لعبه وما شريتيهاش ليا، شنو معنيتها بالنسبه لك؟ كتبغيه اكثر مني ياك؟ بحال هكا كتكون لا ديسكوسيون. كتبغيه اكثر مني، غادي يقولوا كيفاش عرفتي؟ كيقولوا حيت شريتي ليه وما شريتيش ليا. تيقولوا ولكن كيعاود يغياجوستي، حيت المهم هي ليكيتي، هي التكافؤ، ماشي هي لا جوستيس. لا جوست دابا الاطفال تيقلبوا على لا جوستيس، بحالي بحال خويا، العداله. ولكن العداله بالنسبه للسن وبالنسبه للظروف ما يمكنلاش ديما تكون، دونك كتكون اونيكيتي، واحد التكافؤ ديال الفرص. كيقولوا داك النهار ولدي مثلا كيفسر لي، كيعاود يقدلوا هذه الفكره، عبر على الاحساس ديالو، عرفنا منين جاي، عبر، غنساعدوه باش يحط كلمات على داكشي اللي حس بها، وتنقادوا ليه الفكره ديالو في راسو. اليوم شريت لاخوك اللعبه لانه مثلا نجح في الامتحان كبر منك، البارح كنتي نتايا مثلا فرحت بيك، كنت عجباتك ديك اللعبه شريتها لك. دونك البارح، وهذا ماشي كاع معنيته بانني انا تنبغي اكثر ولا تنبغي اكثر. الحب اللي عندي ليكم بجوج متكافئ بحال بحال، ولكن كل واحد راه غادي في الوقت اللي محتاج شي حاجه راه غادي نعطيها ليه. دونك عاوتاني كاين اطفال، ولكن ضروري نبحثوا علاش انا قلت لك ليموسيون الامبورطونت ا كونيتر، ونبحثوا اشنو الفكره اللي عند الطفل بوراء ديك لا جالوزي. مثلا الا قال لك مثلا تتبغيه اكثر مني، واخا انا كنت بوحدي كنتي كتشري لي كلشي اللي بغيت، ملي جا هو ما بقيتيش كتشري لي، اذا خدا بلاصتي، دوك ما بقيتيش كتبغيني. فهمتي؟ هذه راه فكره اخرى. دوك تقدها له في راسو، لا ولدي انا ما تنبغيكش اكثر من هو عنده بلاصه، واخا تزاد ماشي معنيتها حيت كنت كنشري لك وما بقيتش كنشري لك بان ما كنبغيكش ولا خدا لك بلاصتك. هو عنده بلاصتو وانت عندك بلاصتك. بالنسبه للاباء دوك نقادوا معاهم ونعاونوهم يفورموليو لوغ دوموند. اشنو بغيتي في العلاقه ديالك معايا كاب وكأم، وشنو بغيتي من العلاقه ديالك مع الاخ ديالك؟ نعاونوهم باش يفورموليو اشنو باغيين. مثلا انا بغيتك مثلا تلعب معايا ولا تعطيني واحد الوقت في النهار، ماشي غير تعطي غير الوقت ليه نسمعوا. واخا تري بيان. دوك انا ك اب غادي نعطي واحد الوقيته، مثلا ان مومون سبيسيال دو 15 مينوت 15 دقيقه اللي ندوزها غير مع داك الطفل، ونشوف شنو كيبغي. عاوتاني ندوز 15 دقيقه. 15 دقيقه ماشي هي كثير، راه 15 على 4 12 ساعه مثلا اللي حنا هذا راه سي غيان دو تو. 15 مينوت 15 دقيقه ماشي شي حاجه كثير اللي غندوزها مع الطفل، ونشوفوا شنو كيبغي، ولكن دو فاسون بريفيليج. عاوتاني نشوف الطفل الاخر اشنو بغى وشنو هما الاهتمامات ديالو، باش يبقى عنده واحد لا غولاسيون بريفيليجي معايا. ومن بعد نشجع اللعب والتبادل ما بين الاخوان. مثلا الى غادي يلعبوا شي لعبه نكون انا لو ميدياتور بيناتهم، نقولوا اجي شوف كيفاش غنعلمهم، من بعد غيبداو يلعبوا بوحدهم. اجي نحطوا هذه اللعبه، انت غادي تلعب، نعطيو كل واحد بلاصه في هذه العلاقه، بان سي اون ريلاسيون بوزيتيف، وبان لو فات دافوار تكون عندك اخ او اخت راه شي حاجه ايجابيه ماشي شي حاجه سلبيه. اما مثلا الاب ولا الام مثلا غير ما يديرهاش بالعاني، لان الاباء والامهات تيبغيو ولادهم، ماشي غادي يجي مثلا غادي ينصف بيناتهم، يقولوا انت درتي وغيعاقبوا والاخر ما غيعاقبوش، تما غيحس بالانجستيس، وتما يقدر ديك لا جالوزي تفاقم. فهمتيني شنو بغيت نقول؟ مثلا وي وي شاف ديك بحال دابا جوج الوليدات دابزوا والاب بغى يدير الحكم بيناتهم،
سا مارش با. تما فين تيتزاد داك الاحساس بالحقره بالنسبه لواحد، واحساس ديال لا فيكتوار بالنسبه للاخر. دابا الا داب زوج ما يديرش الحكم. ما يديرش الحكم، يدير الوسيط. الوسيط ماشي هو الحكم. لو جوج ماشي هو لو ميدياتور. لو ميدياتور هو اللي كيشوف كل واحد، كيسمع كل واحد، وكيعاون كل واحد يعبر على الراي ديالو ولا لا دوموند ديالو، ويشوف اشنو الاخر بغى يوصل ليه وشنو هما الصعوبات اللي عنده ويوصلها للاخر، والاخر كيسمع. الحكم هو كيترونشي، كيقول واحد غلط واحد ما غلطش، واحد غيتعاقب واحد ما غيتعاقبش. فهمتيني شنو بغيت نقول؟ وتما تما غادي لا جوستيس غادي تدخل في اون كونط، غيبدا يحس واحد الطفل بانه ديما تيتعاقب والاخر ما تيتعاقبش، وهنا تما غنبداو في ديك لي جالوزي مالادي اللي هضرتي عليهم. الوغ واحد السؤال دكتور، قبل ما نطرحوا السؤال اللي كان هنا في الكومنت، بغيت نسولو انا مؤخرا والحمد لله واحد منها بزاف هاد المسلسلات ديال رمضان ولا كيتقال وتيتهضر على موضوع اغتصاب الاطفال، ولا تسمع ولينا تنهضروا عليه في هذا المجتمع. دونك انا ديجا نسولك على التجربه الشخصيه ديالك، واش vous recevez des enfants victimes de pédophilie كيجيو عندك ولا لا؟ وهاد الاطفال كيفاش نعرفوا الوليد راه كيتعرض للتحرش او لا، خصوصا حنا في واحد المجتمع اللي سير بوس عمك، علاش ما درتيش عند عمك، كنلزموا على الدراري الصغار يديروا بعض المرات شي حوايج اللي هما ما باغينش. ملي كتلقى الام تتخلي ولدها عند عمو، عند خالو، عندنا هاد الثقافه في هذا المجتمع وما تنعرفوش شنو تيطرا حتى من بعد، وتيقول لك هذاك الوليد راه تغتصب من شي واحد من العائله ديالو. تو بغيت دكتور دوزي لي ميساج بانه اسكو سي فري كو ما خصناش نلزموا على وليداتنا يديروا شي حاجه ما باغيهاش، يعني ماشي ضروري تسلم على عمك وبوس عمك الوغ كو هو ما باغيهاش، اي زعما اننا ما خصناش نخلو وليداتنا فين ما كان، لانه عندنا هاد المشاكل في المجتمع وما تنهضروش عليهم. اولا انا كنشكرك اللي هضرتي على هذا الموضوع اللي هو مهم بزاف، واللي خاصنا نفسروه للاطفال ديالنا ولكن بالكلمات اللي كيعرفوهم. اولا الطفل خاصنا نحترموا الذات ديالو. حنا مثلا كتقول هذاك غير وليد وما تيعرفش، وحنا غنعرفوه بلاصتو، ولكن الاحترام ديال الراي ديال الطفل، اشنو تيبغي، اشنو وعنده واحد لانتيغريتي، واحد لو كور، واحد لانتيغريتي، وبان هذا لو كور لوي ابارتين ديالو، ويمكنناش حنا نبززوا عليه بحال اللي قلتي يدير شي امورات اللي ما خصوش يديرها. ومن الواجب ديال الاباء والامهات باش يحافظوا على هذا الطفل هذا لانتيغريتي ديالو، سيتادير ما يعرضوش لواحد الظروف اللي ماشي مناسبه ليه، يخليوه بوحدو مع الناس اللي واخا من العائله ولكن اللي ما معرفش يكون معاهم ماشي ثقه، مثلا من غير الاب والام ولا نونو في الدار الا كانوا كيعرفوها، ما غاديش يخليوه مع شي حد غريب عليه. فهمتيني شنو بغيت نقول لك؟ يحافظوا على هذا الطفل ويقولوا يعلموه بانه الا ما بغاش يدير الحاجه ما يديرهاش. مثلا يسلموا على هذا، الا ما بغاش راه من حقه ما يسلمش على شي حد. ولا الاباء شافوا واحد التصرف غير سليم من عند شي حد من